انا ليش ما اتزوج؟ من وراء هاي السوالف. انا انظف وهي قاعدة على اليوتيوب تدور اكلات، وبالاخير دزلنا على دليفري. ايش بيك تدردم؟ مو ادردم عمه، ترى ما يصير هيجي. ها؟ ما يصير انكسر ظهري، يعني انت تعزمين وانا ابتلي؟ يعني من باب الميانه، غير حتى تساعدني. اساعدك؟ ما تقولي لي يوميا مساعدك، يوميا يجيب لنا مسواق، يوميا يجيب لنا، والطيور ميتات من الجوع. مو انت خبصتنا بطيورك، مو زين هسه هاي ترد لنا واجب. ارد لكم واجب. تعال تعال اقعد يمي، عندي شو سالفة تريدين؟ وياك. عندك سالفة وياي، اكيد قولي لي اريد ازوجك. وش بيها واذا ما تزوجت؟ يا معوده دخليني عايش حياتي مرتاح. يا ويصير عندك بيت وعويل وجهال. شو اسوي بيهم؟ ها؟ انا الطيور كافيه علي. ولك للكبره، كان الطيور للكبره، لا والحظ. خبصتيني. ايه اقول لك هذا عيد الله الكبير، ونعايد الناس ونقول لهم عيدكم مبارك، وان شاء الله يجعلها سنة خير ومحبه على العالم، ويبعد عن هذا المرض من عندنا ومن الناس ومن العالم كلها. ايامك سعيدة وكل واسعد عام وانتم أيامك. بخير. ما طول وان شاء الله قلتك. يا رب اشوفك على جبل عرفات، وان شاء الله يا رب الشعب العراقي كله بخير الا اني. ليش؟ منين يجي الخير؟ هذا الخير. هاي الف. هاي ألف. اشتري لك بيها مسطوله، اشتري لك بيها هاي الف مصطوله. راسي وانام بيها، الف راسي وانام، شو اسوي بالالف؟ هذا كيلو حنطة ما بيه طيور. انت روح شوف منو بالباب، روح. اشتغل عندك انا. انكسر الباب. هاي. منو؟ هاي امور ما قلبك. منو؟ اني ام البيت. هلا هلا بآية يا ام السعيدة، كل عام وانت بخير. هاي خواتي، هاي اختي وجهالها. اهلا وسهلا، كل عام وانت بخير. اختي وجهالها. شنو اليوم؟ ما تقولوا لي شنو شكو اليوم؟ تفضلوا، تفضلوا. عيد، كل عام وانت بخير. عيد مبارك، عيدوها. هلا والسوبة. هلا وكل الهلا، هلا بالعيد كله. هلا بيبي، هلا هلا، هلا بيبي، هلا هلا. حنينة بعد هلا قلبي. بيبي، هلا. فديتك، تعالي اقعدي هنا، اقعدي بوسيها، هنا. بوسيها، بوسيها. هلا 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 عمه، هلا هلا. كافي. هلا عمي. هلا عمه. ولد كافي مثل خواتك نفس الشيء. قعدي. يا مكثر الشناين والزلم تنظف. وانا عمي بنت البطة السوداء. نسيت عايدة شنتي؟ عمي. حبيبتي، عمتي. عمتي. حبيبتي. كاف كاف كاف، لا تلحين، لا تلحين. إيه، شلون؟ ايامكم سعيدة، كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. جاب هنا. جاي ينظف عفت البيت ورحتي لهلك، غير؟ وانت شبيك جاي قاعد تنظف صاير كنا نادرة. مو انا خالتي دائما هاي بريد اساعدها. اشوف له مرة. ايه يمي. شنو؟ يمي شقراء العين زرقاء الخضروتين. انت يمك كباب الملوك الفاهيته، يمك نسوان انت؟ لا لا لا، هاي عندها انت بعد اختها صغيرة. هو نهايتك مطيرتي وكل يوم يلك فيك وش بحمامة. بين مطيرتي؟ اي هم من هدف عنده مستقبل. 75 طيره على 10,000. ايه 75 65. ترى دشتت شو تحسبين؟ هذا عيد الله الكبير والمصالحة حلوة، والتواصل زين، واحنا نكون نتبادل الحكي ونطرح المعاني. ها كنت انت تحكيني تفهمني؟ وياي ويا كنتك، لو احاكيك يا جارتي واسمعك يا كنتك. بالضبط. لاثنينكم. هي تدور مشاكل. المطلوب. اثنينكم. المطلوب. اثنينكم. انا ضامت لك مفاجأة. شنو؟ ضامت لك مفاجأة. اي راح تعطيني عيدية زينة. كانت اعطيتك الالف ما رد، لا الف خبزة، الف صمونة. شو اسوي بالالف؟